بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موعدنا هذه الليلة مع درس التفسير، وما زلنا في سورة الرعد في المقطع الأخير منها. وقفنا عند قول الله جل وعلا: فإما نذهبن بك فإما نرينك الذي وعدناهم يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. هذه وصية للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهي وصية للناس من بعده أجمع، الدعاة والعلماء والوالدين والمصلحين، أن الإنسان كلفه الله عز وجل بالبلاغ، يبلغ ويدعو إلى الله. النتيجة ليست مطلوبة منه، وليس مطلوبا أن يكون قد نجح وتوبع وصدق، لا. جاء في الحديث، حديث ابن عباس البخاري، أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: رأيت في المنام النبي ومعه الرهط، والنبي معه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد. نبي يرسل الله عز وجل أهل الأرض مؤيد بالمعجزات، يدعو سنوات طوال ويموت لم يتابعه أحد. فأنت لا تكترث إذا لم يطعك أولادك ولم تستقم زوجتك ولا غيره. يقول الله عز وجل: إنما عليك البلاغ، بلغ وادعو إلى الله عز وجل بالأسلوب الحسن، والدعاء للضال من أمتك ومن أيضا أهلك، والله عليه سبحانه وتعالى هو الذي يحاسب الناس. وهذه آية فيها تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم من أنك يا محمد اجتهد في البلاغ، لكن إن لم يتابعوك لا يضق صدرك من هذا الأمر، فأنت المطلوب منك البلاغ فقط، والله يتولى حساب الناس. وكذلك العلماء والدعاة والمصلحون، إنما عليكم البلاغ والحساب عند الله عز وجل. قد ترى النتيجة بعينك في حياتك وتقر عينك بذلك كما حصل للنبي صلى الله عليه وسلم، وقد تكون النتيجة متأخرة يراها من بعدك، لكن النهاية العاقبة للمتقين. ثم قال الله عز وجل: أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. اختلف أهل التفسير في تفسير هذه الآية في قولها: أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. قيل أنها بخراب الديار، وقيل بعمار الديار من جهة أخرى، وقيل هي بموت العلماء والصالحون كما فسر ذلك مجاهد وغيره، وقالوا إن نقص الأرض هو بموت أهل العلم. وهذا هو الصحيح، أنه كلما نقص أهل العلم كلما ضل الناس وكلما نقصت الأرض. ولذلك أهل العلم، كثير من أهل العلم إذا ماتوا لا يسد مسدهم، وينقص العلماء شيئا بعد شيء، حتى يتخذ الناس رؤوسا جهالا فيسألون فيفتون بغير علم فيضلون ويضلون. قال: والله يحكم لا معقب لحكمه، لأن الله سبحانه وتعالى هو المتصرف بالأمور، وبيده مقاليد كل شيء، والخلق خلقه، والأمر أمره، ولا راد لحكمه سبحانه وتعالى. ثم قال الله عز وجل: ويقول الذين كفروا لست مرسلا. أو قبل هذه الآية: فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. يعني الكفار كانوا يمكرون بالأنبياء اللي يأتونهم، قد مكر كفار قريش وغيرهم من أهل الكتاب بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن الله يمكر بهم كما قال تعالى: ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وهذه الأمور تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم، وتسلية من بعده من العلماء والدعاة. مهما مكر بكم فالله سبحانه وتعالى يمكر بأعدائكم، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فالإنسان يتقي الله ويسلك الطريق المستقيم ويدعو إلى الله عز وجل، ولا يلتفت لمثل هذه الأمور، فالله سبحانه وتعالى حاميه، كما قال الله عز وجل نبيه: والله يعصمك من الناس. فالإنسان الذي يسير في درب الله وفي أمر الله ومراد الله
الله جل وعلا هو الذي يحميه. قال وقد مكر الذين من قبلهم ولله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس سيعلم الكفار لمن عقبى الدار. من الذي يفوز في النهاية؟ من الذي تكون له جنات عدن يوم القيامة ومن يكون في النار والعياذ بالله؟ ويقول الذين كفروا لست مرسلا، يعني يواجهون الأنبياء وواجهوا النبي صلى الله عليه وسلم بقولهم أنك لست برسول ولم يرسلك الله عز وجل، بل أنت كذاب أو ساحر أو مجنون أو مريض إلى غيره من لصاقات التهم. فقال الله عز وجل قل لهم كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. وزيادة على ذلك من عنده علم الكتاب. من الذي عنده علم الكتاب؟ اختلف أهل التأويل في ذلك، قيل هو عبد الله بن سلام، نزلت في عبد الله بن سلام، ولكن الصحيح أنها عامة في اليهود والنصارى جميع الذي عندهم التوراة والإنجيل ويجدون فيها صفة النبي صلى الله عليه وسلم، فيعلمون أنه نبي حق، فالله عز وجل يشهد بذلك، وكذلك أهل الكتاب يقرون بأنه هو النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك اليهود يهود المدينة لما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم عرفوه بصفته وقالوا هذا هو النبي الذي جاءت صفته، لكن لا نتابعه حسدا. سلمان الفارسي رضي الله عنه لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا الذي وجدت صفته في الكتب السابقة. كذلك عبد الله بن سلام. فكل هؤلاء من أهل الكتاب يشهدون بأنه رسول من عند الله جل وعلا. هذا بالله التوفيق، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.